هذا بسط الرافدين فرع شارع فلسطين صاحب المحشر. هاي العالم واقفة هنا باوع ايش قد. هاي هسه يعود من الصبح العالم، هسه يلا راح يمشي 75 سنة.